إذا السلام عليكم ورحمة الله مرة أخرى. وقفنا مع سالينا لي 3 سو ريزو. سيل فو بلي ردوا البال هذوك اللي في السو ريزو 1 مع السو ريزو 2. دونك ردوا البال هذيك الزيرو اللي كنا ضفنا سيل فو بلي راه ما كاينش. دونك كل اوكتي خصو يكون فيه 8 ديال لي بيت، ربما مع كثره الصفرات والوحدات والصغار ديالهم دونك ربما يخلقوا مشكل. انتبهوا لهم سيل فو بلي حتى فاش غتعاودوا ربما لا فيديو، لانه نقدر نصحها نقدر ما نصحهاش نقدر ننسى. سيل فو بلي حاولوا تنتبهوا لهم. الوغ غادي نمشيو دابا لا كيسيون او. اللي عنده اللي بغى يتدخل ولا عنده بغى يخدم دونك يتفضل ماشي مشكل. دونك لا كيسيون او، انا ما بغيتش نفرض عليكم، بغيت نخليكم على خاطركم. Le masque modifié, donc c'est le réseau comporte 16380 machines par ce réseau. لاحظوا نفس العدد نفس الرقم، ولكن هنا ماشين بار سو ريزو. هنا فاش كاينه الصعوبه. وصراحه بالنسبه للماشين بار سو ريزو هذه هي الطريقه اللي غنخدموا ان شاء الله في الفي ال اس ام، ولذلك فخصكم تنتبهوا مزيان. دونك هنا اوتوماتيكمون الا بغيت نحاول واخا هاد الكوبيي كولي دونك كدير بارفوا دي بروبليم، ولكن غادي نحاول ناخذ يعني نكوبيي هاد الفقره هذه. دونك باش حتى الا كان فيها شي خلل نحاول يبان لنا. دونك ما علينا. الوغ غادي نحاول نديرو هكايا. اذا لاحظوا نحاول نحيدوا هاد لي لتر هنايا. دونك اوتوماتيكمون بهذا الشكل هذا فوالا. دونك 2 à la puissance n moins 2. لاحظوا هنا le masque modifié c'est le réseau comporte 6380 machines par ce réseau. يعني هنا علاش بغينا نورمالمون لي ماشين وفي لي ماشين كنوليو كنديروا نفس الطريقه. بحال الا بغينا نخرجوا نديروا لي سو ريزو نبقى اوتيليزابل. نخدموا على لي ماشين سي تري لابارتي بيان، ماشين. سي تري بيان. وغادي نخدموا على بارتي ماشين. دونك غنمشيو خطوه. تخدمها حسام؟ تفضل حسام. يلا واخا يلا. دونك غادي عندنا نمشيو دو لا بيسونس ان. نديرو بيزونس ان ديك السطر الاول اللي بقى تقريبا هو هذاك. غيبقى هو هذاك. نديرو الوغ اون فا لوي 24 ناقص 14 سي تري بيان. علاش 24 مستر حسام؟ 24 حيت موان. هنا في لابارتي ريزو سي تري بيان، حيت لا بارتي ماشين، لا بارتي ماشين بقات فيها شحال من بيت؟ بقات فيها 14 بيت هنايا. لاحظوا غادي نرجع لهنايا 14 غير باش نعاود. لاحظوا شحال كان عندنا سلاش 8 يعني 8 ماشي غيزو، والباقيه 24 ماشين. هذا هو علاش درنا هنايا في هذه. دابا هنا غادي نديروا كما قال زميلكم. دونك 24 moins 14 qui égale à 10. فوالا كي égale à 10 دونك اللي هي 10 بيت. 10 فوالا 10 بيت. سي تري بيان. دونك دابا شحال غادي نديروا لا لوكاسيون ديال شحال غادي امبرانتيو شحال نكريو؟ غادي ناخذوا 10. ردوا البال لهذه لان حيت تلقى لي ماشين يعني بغيتي تخرج لي ماشين اوتوماتيكمون ما كتهزش هذاك العدد اللي لقيتي اللي هو 14 كما درنا قبيله وكتاخذوا من لابارتي ماشين. لا نورمالمون تقدر دير واحد القضيه تاخذوا صفرات ممكن، ولكن افضل الا درتي 24 اللي هي 24 بيت اللي كانوا في الاصل. هادو 24 بيت كانوا ماشين دونك وكتنقص منهم 14. فوالا كتنقص منهم 14 فوالا وكتلقى دونك اوتوماتيكمون هذاك العدد. ما علينا. دونك 24 ناقص 14 ايكال 10 اوتوماتيكمون. وي مستر مليش بقى نتما ديك 14 لواحد تولي لنا 10 سي تري نديرو غير بيان. دونك 20 غادي تاعي. نقصوا شحال هي هذه دابا ياك هي هذيك هي هذيك هكا. صافي. دونك فوالا ها هي كما قال زميلكم. دونك خدينا ها 8 زدنا لها جوج. سي تري بيان. دونك هي 10. سي تري بيان. دونك 10. الوغ هاد ال 10 اوتوماتيكمون غادي نردوا عفوا سمحوا لي واحد الدقيقه. دونك غادي نردوا هذه الديسيمال. دونك غادي نشوف شحال غتعطينا. 255 255 192 0. سي تري بيان. 192 0. لاحظوا علاش 192؟ لحقاش هنا 128 بلس 64. اوكي 128 حسبوها دونك هي 192. الا كان شي خطا في الحساب حاولوا دائما تنبهونا. دونك 128 زائد 64 هي 192. هي هذه. فوالا دونك ها السؤال الاول ديال لو ماسك. سي تري بيان.
دابا غادي نمشيو سي حسام السؤال الثاني كذلك غادي نستعن بهذا نكوبيي ندير كوبيي كولي لهادو فوالا باش تبقى عندنا فوالا كوبيي باش تكون سهله ياك مستر حسام دونك فوالا ها انت سيدي ها انت يلا سي حسام دونك فوالا شنو غادي نردو دابا هنايا اللوكتي الاول غيبقى ما نبدلوش اللوكتي الثاني ما نبدلوش نديرو داك لو ماسك موديفي دونك اللوكتي الثالث غادي تولي هنا شحال غتولي ترجع هنا تبدل شوف لا نمشي نزيدو 1 2 3 4 5 6 7 8 هي هذيك اعتقد فوالا دونك هنا في لادريس شنو غتعطينا زيد سي حسام هنا غتبقى 20 ياك غادي نهبطو داك ال 20 غادي تهبط 126 تهبط فوالا وهنايا حيت عندنا 255 صافي تهبطو سي بيان زيد لوكتي الثالث 1 0 1 0 سي 0 1 0 سي 0 0 1 سي صافي غادي تعطينا 0 0 0 سي 0 0 غادي تعطينا 0 دونك كلشي زيرويات ياك سي حسام دونك ما تلاقاوش كاع دونك هنا كذلك الزيرو كذلك هنا سي 0 شوف لا نمشيو نزيدو شي 1 2 3 4 5 6 7 8 دونك وهذه سي 0 دونك اوتوماتيكمون هذه باستعمال هاد الماسك هذا غادي نلقاو بلي هاد لادريس كتنتمي ل 126 0 0 دونك كتنتمي ل 120 126 0 0 صافي هي هذيك حسام نمشيو دابا هي ديك لا كيسيون جي كذلك غادي ندير كوبيي لهادو اللي هنايا دونك نحاول ناخذ هادو بهذه الصيغه ناخذهم كاملين هكا فوالا دونك الوغ باش نخدموا واخا نهبط هكا دابا لاحظوا هنا غادي دونك قلنا لي زانترفال دادريس بوغ لي 3 بروميير سو ريزو يوتيليزابل دونك خصنا نخرجوا بعدا لي ريزو يوتيليزابل الوغ شحال من بيت هنايا خدينا في لا بارتي ماشين شحال من بيت اوتوماتيكمون فين هي ها هي في لا بارتي ماشين خدينا 10 الوغ هذه بحال اللي غتقلب عندنا دابا شي دابا هذه غادي تقلب عندنا غتولي عندنا نورمالمون الى افضل ندير لها هكا بهذه الصيغه دونك غادي ننزل هذه غادي ننزلها هنايا لتحت هنايا هكا وهذه غادي ندير لها بوغ لي ريزو ولا بوغ لي سو ريزو هنايا دونك سي بيان في لي سو ريزو غادي نخدموا بهذه الصيغه دونك عندنا 10 د لي بيت ياك السي حسام دونك دو لا بويسونس 10 1024 وي 1024 ça veut dire que alors الاول هو هذا صفر دابا هنا غادي تبدلوا هادو دونك غادي يكون هنا جوج فوالا اسمح لي نقادو شويه هاد لا ميزون فورم هنايا باش تكون مزيانه فوالا جوج وهنا دونك غادي يكون زيرو واش هما 3 لا هادو زيرو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 هكا ياك 2 هكا سي حسام دونك سي بيان الوغ اوتوماتيكمون هنا كذلك سي 3 سي بيان دونك اوتوماتيكمون غتبقى دونك 1 2 3 4 5 0 0 0 0 1 1 سي بيان دونك هي 3 سي بيان سي 3 دونك هذه بالنسبه لي سو ريزو ياك دابا هادو هما باش غنخرجوا لي 3 بروميير سو ريزو قلنا الاول الصفر هذا كنشطبوا عليه ما كنخدموش وقلنا هذا هو الاول وهذا الجوج وهذا الثالث يوتيليزابل ما كنخدموش بالصفر مزيان دابا بوغ لي زوت بالنسبه بالنسبه لي زوت دونك لي ماشين الوغ عندنا 14 هي 2 على بيسونس 14 فوالا 16384 اش ماشين ياكم اسيدي دونك هنا الاولى سي حسام دونك هي صفر هذه نورمالمون ما غاش نخدموا بها لانها كتعطينا سو ريزو دونك لا بروميير ادريس اي بي باش كنجبدوها بواحد اللي هي هذه دابا لا ديرنيير ادريس اي بي وخصني ندير واحد شويه باش تقاد لي لا ميزون فورم هنا 1 2 3 4 1 2 3 4 دونك هنا
يعني غادي تكون هي 16000 بلا ما نفكر. دونك هذه اللي قبل من هذه بجوج هي 16382 قبل منها بجوج، هي هذه. عاوتاني يعني الديفوزيون غتكون هي اللي قبل منها بواحد 16383 صافي. وهنايا اوتوماتيكمون بلا ما نفكر غادي تكون يعني كلشي هادو وحدات 14 كلشي واحد وحدات وديك 3 الاخر 4 صفر. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 سي تري بيان مسيو حسين. دونك هي هذيك وديك لو ديغنيغ كلها وحدات. سي تري بيان، ما عندي ما يتسال. دونك هذه كلها وحدات. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 فوالا 13 14 اللي هي دونك 16383. سي بيان سي بيان سي بيان. وي يلاه سي حسام دابا نعاونك في هادو. دونك هنا خصك تخدم. دونك دابا لو سو ريزو 1 كيفاش غادي يكون؟ غادي يكونوا هنا. يلا سي حسام دونك غادي تكون هنا تما شحال تكون هنا؟ تكون اول واحد. واحد 8. الا كان ممكن تطلع لنا الفوق نشوف. شوف دابا واش بحال هكا. ها هي دونك 10 صافي هي هذيك غتكون هي فوالا. هذيك لاحظ غتكون هنا 10 1 2 3 4 5. نعاودوا نحسبوا لان هذا الحساب هذا كيتلفنا باش ما نزيدوش شي صفر سيل بلاي. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دونك ها واحد درنا واحد بدي بيت. دونك هذه واحد بدي بيت. دونك كنكملوا بالصفرات. الوغ 2 3 4 5 6 7 8 مزيان. وردوا البال عافاك لا نزيد شي صفر. 1 2 3 4 5 6 7 8 سي بيان. دابا نرجعوها للبيني غاسي حسام. يلا زيد 20 صفر. شحال غيكون هنا؟ 20 صفر 64 سي تري بيان 64 0. جميل جدا. زيرو. فوالا سالينا معاها. دابا لا بروميير ادريس اي بي غادي تكون نفس الصيغه. هذيك لابارت ما نقيسو صافي. هذيك تولي لنا 01 سي تري بيان. صافي داكشي الاخر نسيت يبقى هو هادي زدنا فوالا داكشي ما صفرات شوف واش صافي. 8 هذوك 1 2 3 4 5 6 7 8 ممتاز. دونك وهذا غيبقى هو ياك. هو علاش غادي يبقاو هادو هما لحقاش هاد 14 هي دابا شكون هي هاد 14 البيت فين هي فين غنجيبوها هنا. هذيك اللي الفوق. نجيبوها في هذه لحقاش تقلبوا دابا البلاصه فاش كنا كنخدموا بلي ماشين ولينا كنخدموا بها دابا لي سوغيزو ولي سوغيزو كنخدموا بهم لي ماشين. سي تري بيان. فوالا دونك ها هي واحد سي بيان. دونك غنردوها للديسيمال سي 20 0. دونك شحال هنا 64 دائما ياك مستر. 64 سي تري بيان. فوالا دابا لا ديرنيير ادريس اي بي اوتوماتيكمون غتبقى معايا هذه 20 هنا شتي غادي هذيك كنرجعوها 01 سي تري بيان. ها هي 01 ودي تكون عندنا كلها وحدات وداك سي تري الاخر بيان. زيرو. 5 6 7 8 شوف واش هي هذيك 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 هي هذيك سي بيان. دونك دابا هذه رديناها للديسيمال غتكون هنا 20 صفر وهنا اوتوماتيكمون 127 اعتقد ياكم 127 254. دونك هذه 627 هي هذيك هذه 127 وهذه 254. جميل جدا. يلا سي حسام عاون زيد كمل الديفوزيون. تما عاوتاني نسيت نديرو 01 وداكشي نيت كله وحدات. سي تري بيان. دونك هنا غترجع هكا 01. دونك هنا غنكملوا بالوحدات عندنا 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 كنتاكد باش ما يوقع لناش بحال قبيله. فوالا دونك هنايا اوتوماتيكمون هذه 20 صفر وهنا 127 وهنا ياك السي حسام دونك 255 127 255. سي تري بيان. يلا هو دابا الدوزيام سو ريزو. ها انت غادي نكوبي لك هذه الدوزيام سو ريزو غادي تمشي لنا غادي سو ريزو ننتقلوا سو ريزو 2 سي تري بيان. غنتقلوا لهذه ياك السي حسام هذه. فوالا غنخدموا بهذه فين في لابارتي سو ريزو هذه في هذه لابارتي سو ريزو. سي تري بيان. يعني غتولي هنا 1 0 1 0 تمايا والبقيه تما صافي صفرات. شحال تعطينا في الديسيمال 20 0 128 0. سي تري بيان 128 فوالا 128 0 سي تري بيان. فوالا
دونك هنا لا بروميير ادريس اي بي كذلك هنا غادي حتى كذا نحولوا غير هذيك 1 0 0. تبقى 1 0 عفوا راني زدت زيرو هنايا. ردوا البال نزيدوا الزملاء الاخرين سيل فو بلي انتبهوا مع زميلكم باش ما نزيدوش شي رقم اللي ماشي هو هذاك. دونك 128 تعاونوا على البر والتقوى. يلا ياك السي حسام هكا 128 يا هكا سلام ياك صافي هي ديك 128 وهنايا واحد واحد. مزيان. دونك هاك دونك هنا لا ميم شوز سي 1 حتى 0 ديك اللي تحول هذيك 1 0 1 0. دونك هنا اوتوماتيكمون سي كومبيان شحال غنلقاو 128. لا attention la dernière هنا 128 plus c'est 254 ايه je لا pense. ديرنيير 254 254 je pense. 255. Hein, 254 donc c'est 128 plus 127 égale 255 الشباب 255. هذه لا رديناها لا لا ناقص لنا واحد 64 و6 ياك ناقص 64. صبر هنايا 32 لا 191. 191 هكاك 191 لحقاش ماشي 127 هنا ناقص اوتوماتيكمون لنا واحد 64. 128 بلس 63 128 بلس 63 128 بلس 63 ايغال ا 191. والشباب الاخرين ويحسبوا معنا. اذا هذه لا رديناها للبينير هذه كنلقاو فيها 191 سي تري بيان. دونك هنا 254 جميل. الوغ لا ميم ديك اللي شوز توصل نحولوا ل 1 0 فوالا داكشي 1 كل واحد 0 سي تري بيان. دونك هنا غتبقى عندنا 191 وهنايا 255 سي تري بيان 255. دابا بقى لنا اخر واحد تروازيام سو ريزو 3. دونك هو هكا غنديروا له هكا لا ميم شوز. التروازيام سو ريزو دي شكون عندنا فوالا غنخدموا هذه 20 0 0 0 1 1. سي تري بيان غنخدموا بهذه 1 كما قال زميلكم سي تري بيان. دونك هكا اللي هي دونك هنا غتكون 1 1. وبالنسبه لابارتي ماشين دونك غادي نبقى نخدموا بهادو. هذه كناخذوا بها لا بروميير ادريس اي بي وهذه كنخرجوا بها لا ديرنيير ادريس اي بي وهذه كنخرجوا بها لادريس دو ديفوزيون سي تري بيان. دونك غنمشيو بنفس الطريقه. اذا هنا زيرو غتكون شحال هنا السي حسام سي 192 ياك اسيدي 192 فوالا 192. اوتوماتيكمون هنا غادي تولي عندي في لا بروميير ادريس اي بي دابا غتولي كذلك هنا 1 1. دونك وهنا غتبقى هذه هكا. دونك هي 192 ياك 192 سي تري بيان. دابا لا ديرنيير ادريس اي بي غتبقى لي. لاحظوا دائما اكررها للمره المليار دائما لابارتي. لاحظوا لابارتي هذه هاد لابارتي اللي كتحدد لو ريزو هنايا في هذا لو سو ريزو كتمشي عندك ما كتبقى هي راه الا تغيرت تبدا راه عندها شي غلط. دونك انت خصها تبقى هي سي بيان. دونك حتى لهنا دونك هي. الوغ غادي نشوفوا هنايا شحال غادي نلقاو 255 درنا 255 254. دونك لا ميم شوز هنا خصنا نردوها باش تولي بحال في لابارتي ريزو. دونك غنديروا 1 1. الوغ اوتوماتيكمون فوالا 255 255 سي تري فاسيل الا فكرنا شويه ولكن سي تري ديفيسيل الا ما فكرناش. نعم مسيو دابا ما يمكنناش نديرو سو ريزو الرابع. ممكن علاش ماشي ممكن نديروه دابا صراحه عندنا واحد الزيرو تمايا مزيان. ها انت شوف لاحظ سو ريزو الرابع اولا خصنا شوف غير باش في البينير الا بغينا نمشيو في البينير دونك خصنا نمشيو ونضيفوا هنايا 4 كيفاش كتكتب 4 الوغ 4 كتكتب هكا يعني غادي نمشيو ننتقلوا دابا للوقت الثالث 4 كتكتب بهذه الصيغه كتكتب هنا 1 0 يعني شنو غادي يوقع يعني غادي ننتقلوا للوقت الثالث. دونك هنا اسمحوا لي غادي نكتب 4 هكا اذا هنا ياك كوبيتها مازال ما كوبيتها مازال. دونك هنا لاحظوا غادي نكوبيي هذه ندير لها كوبيي. دونك الوغ اوتوماتيكمون شنو سو ريزو 4 شنو يوقع فيه غادي تبدل هذه غتولي 0 0 هنايا 0 0 وهنايا غادي يكون 1 صافي. وغنمشيو بنفس الطريقه ولكن هذا غادي يتبدل وغادي تشوفوا في الطريقه د لو با
غادي تشوفوا باللي في الطريقه لوبا غادي نوليو نخدموا بواحد الصيغه اخرى حتى نوليو فعلا نوصلوا حتى للتروازيام اوكتي. الا بغينا نزيدوا سو ريزو 4 سو ريزو 5 6 7 8. دونك غادي نبقى نخدموا في الاول بلوبا 3، من بعد غنوليو نبقى نخدموا بلوبا يعني 2، لان لوبا 3 غنلقاوه بلي صافي راه كمل ما بقى ما نزيدوا فيه. متفقين؟ دونك هنا اوتوماتيكمون غادي تولي عندي شحال هنا؟ غتولي واحد. لاحظوا هذاك الشيء راه منظم ومرتب. غتولي واحد لانه وصلنا هنا 255 255. دونك شكون اللي خص هذا لو تروازيام اوكتي لو دوزيام اوكتي حتى هو يا عمر خصو يبدا حتى هو يزيد ينتقل اوتوماتيكمون. غتولي هنا صفر وهنا صفر. لاحظوا دونك 20 1 0 0. فوالا دونك هنا لا ميم شوز لا بارتي ريزو غتمشي معايا بنفس الصيغه. اوتوماتيكمون هنا قلنا غتولي هذه دونك واحد، هذا واحد وهذا صفر. فوالا وهنا واحد اللي هي هذه. انت 20 1 0 0. متفقين؟ دونك هنا في لا ديرنيير ادريس اي بي في هذا لو سو ريزو 4 اوتوماتيكمون غادي تبقى هنايا. قلنا غادي تولي واحد هنايا. ردوا البال لا نزيدوا شي اوكتي ولا شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. دونك وهنا اوتوماتيكمون سي 0 0. فوالا وهذا غادي يمشي حتى ل 127. فوالا لاحظوا غادي يمشي حتى لا غادي يمشي حتى ل 63. غادي يمشي حتى ل 63 هذا، لان هذه سي 63 هذه 63. اوكي وهنا 254. هنا لا ميم شوز غادي نمشيو عاوتاني. وتما غادي نديرو حتى 71 فين؟ غادي غادغس وي غادي ما نسيتش واحد فين؟ لا فغادي غادغس سي تري بيان. هنا واحد هنا واحد. سي تري بيان مستر حسين. دونك ردوا معايا البال. دونك سي واحد هنا اتونسيون واحد لان هذه هي واحد. مزيان دونك لا ميم شوز هنايا 20 0 0 0. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي تولي عندي واحد وهنا عفوا دونك غتولي هنا في هادو بجوج 0 0. فوالا دونك اوتوماتيكمون هنا غتعطيني واحد وهنايا سي 63 وهنايا فوالا سي 255. فوالا انا دابا لو بغينا نزيدوا الخامس مثلا اوتوماتيكمون غادي تولي هنا دونك واحد وهنايا واحد في هذا لوكتي هذا. نرجع لهنا نحاول نصاوب لكم. هانتو نحاول نصاوب لكم. دونك نختموا بهذا نيت باش نخليكم ان شاء الله نتوما تخدموا لو با وتجيبوه المره الجايه. دونك هنا سوريزو 5 اوتوماتيكمون غادي نضيفوا هنايا في هذه البلاصه بلاتي نطلع لعندها. دونك هنا غادي نزيدوا الخامس 5. دونك هنا 5 كيفاش كتكتب 5 اوتوماتيكمون 5 غادي تكتب هنايا. دونك غيتضاف هنا واحد. فوالا غيتضاف هنا واحد عفوا 5 هكا. دونك غيتضاف هكا 1 0 1. دونك 1 0 1 اوتوماتيكمون في سوريزو 5 هنايا كيفاش غادي تكتب اوتوماتيكمون غادي يرجع عندنا هنا واحد. صافي 1 0 1 واحد تما واحد. فوالا دونك 1 0 1. دونك هنا واحد اوتوماتيكمون غادي يولي عندنا هنا 64. لاحظوا كيفاش كتبدل المساله 64. وهنايا غادي تبقى واحد وهنايا كذلك واحد وغتعطيني هنا 60 وغتشوفوا في بلوبا كيفاش غادي 64 و اوتوماتيكمون هنا واحد في هذه البلاصه سي واحد. فوالا لا ميم شوز هنا غتولي هنا واحد. دونك 64 اوتوماتيكمون عاد دابا غادي نلقاو 127 واحد 127 254. لا ميم شوز هنا دونك غادي يولي هنا يتزاد هنا واحد في هذا لان كما قلنا هاد لابارتي اللي كتحدد الغيزو خصها تكون لا ميم فيهم كاملين. الا كان شي بلاصه فاش ماشي هي لا ميم اوتوماتيكمون رانا غلطنا وما انتبهنا لهاش، والا خصها تكون هذه كلها عندهم لا ميم. دونك هنا لا ميم شوز غتولي تبقى هنا واحد وهذا غيولي كذلك 127 255 وهنا 127 254. فوالا وكنعتمد على نفس الطريقه. لا بارتي ماشين كنحددها بهذوك لي 14 بيت اللي هما هادو اللي هنايا. هذه يعني واحد كتعطيني لا بروميير ادريس اي بي ب 14 بيت وهذه 16382 نورمالمون منين جبناها من هاد 2 بيسونس 14 اللي هي 16384 رقم. الا بدينا من صفر حتى ل 16383 كنكونوا درنا 16384 رقم. اذا الرقم واحد كيعطيني يعني لادريس الاولى لادريس اي بي الاولى و 16382 كتعطيني لا ديرنيير
و16383 الرقم 16383 اللي هو ديسيزيون. الرقم اللي هو الرقم 16384 في الترتيب ابتداء من الصفر. دونك كيعطيني كما قال زميلكم ممتاز، كيعطيني لادريس دو ديفوزيون. هما اللي كنحط هنا في هاد لابارتي التاليه باش كنت كنخدم. هاد لابارتي التاليه هما هادو 14 رقم فوالا. واللي تبع معنا من الاول اوتوماتيكمون راه غادي يفهم، والا غتعاودوا الفيديو وغتفهموها مزيان. الوغ اعتقد الى هنا ف راه كررناها شحال من مره، نتمنى تكونوا فهمتوها مزيان. ان شاء الله نلتقي في حصه مقبله، ولكن على اساس ان هذا التمرين نفسه راه صيفط لكم في الجروب، بغيتكم تخدموه بلو با صافي، خدموه لي بلو با، راه صيفط لكم في الجروب ديال الواتساب ديال القسم ديالكم. اوكي غير لو نعم. باوسيت داك لو تخوازيام با كنديرو له بنفس الطريقه اللي كنا كنخدموه في الكلاس بي. دونك غادي نبداو بلو با ديال التروازيام اوكتي، ثم فاش غادي نشوفوا باللي تسالى غنمشيو للدوزيام اوكتي صافي. هادشي اللي كاين، ولكن غنبديو بالاول ديال التروازيام اوكتي. نتوما المهم حاولوا، وان شاء الله الحصه الجايه ان شاء الله ونعاودوا نحاولوا نخدموها صافي. دونك